Peugeot 207 Allure l'année 2012, couleur blanche, فيها موتور essence 1.4 VTI 95 chevaux، ماشية 216,000، لا بواط مانويل، كارت جريز صافية، صبيغة فيها راكور صغير في الباب الخلفي كوتي باساجي، فيها كليماتيزاسيون، لابيس او اس بي، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، فار انتي برويار، الارم، جونطالياج، فيتر الكتريك. مولاها من المستغانم ويبيع ب115 فيكس ولا يبدل. سوزوكي التو لاني 2011 كولور نوار، فيها موتور 1.0 اسونس 68 شوفو، ماشية 193,000، لابواط مانويل، كارت جريس صافية، السيارة باز كليم، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من الجي ويقول عطاولو 61. رونو سيمبول 2013 كولور بلونش، فيها موتور 1.2 اسونس 16 في 75 شوفو وفيها قرعة غاز، ماشية 172,000، لابواط مانويل، لا كارت جريز صافية، صبيغة فيها لي دوزيل افون، الكابو والراكور في البارشوك، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من تلمسان ويقول عطاولو 122، يبيع ويبدل. سوزوكي سويفت لاني 2009 كولور نوار، فيها موتور 1.3 اسونس 92 شوفو، ماشية 230,000، لابواط مانويل، كارت جريز صافية، صبيغة فيها البارشوك، الليل، الباب الأمامي والباب الخلفي، فيها كليماتيزاسيون، لابيس، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، لالارم، جونطالياج والفيتر الكتريك. مولاها من الجي ويقول عطاولو 83. اوبيل استرا لاني 99 كولور بلونش، فيها موتور 1.7 ديزل 82 شوفو، ماشية 236,000، لابواط مانويل، لا كارت جريس صافية، صبيغة فيها الليل الأمامي كوتي شوفور، مولاها من تيزي وزو ويبيع ب43 ويساعدكم. شيفرولي كروز لاني 2012 كولور غري، فيها موتور 1.8 اسونس 16 في 141 شوفو، ماشية 195,000، لابواط اوتوماتيك، كارت جريس صافية، فيها الراكور في لامال، الموتور ما يسخن ما ينقص، فيها كليماتيزاسيون، لابيس او اس بي، رادار دو ريكول، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك، فار انتي برويار، فار كزينو، جونطالياج والفيتر الكتريك. مولاها من قسنطينة ويبيع ب115 فيكس ولا يبدل. داسيا لوغان 2014 كولور غري ارجون، فيها موتور 1.2 اسونس 75 شوفو، ماشية 228,000، لابواط مانويل، لا كارت غريز صافية، الموتور والسسبونسيون ملاح، فيها لا كليماتيزاسيون، لابيس، ديريكسيون اسيستي، روتروفيزور الكتريك والالارم. مولاها من تيبازا ويبيع ب110 فيكس. يونداي اي 10 جي ال اس لاني 2013 كولور غري ارجون، فيها موتور 1.1 اسونس، ماشية 270,000، لابواط مانويل، كارت جريز صافية، أصبغة فيها الباب، البارشوك الأمامي والراكور في الليل الخلفي، الموتور والسسبونسيون بونيطا، مولاها من وهران ويبيع ب105 ويساعدكم. بيجو بارتنير راني 2012 كولور غري ارجون، فيها موتور ديزل 1.9 71 شوفو، ماشية 262,000، بوط مانويل، كارت جريز صافية، فيها كليماتيزاسيون وديريكسيون اسيستي، سيارة نقية زيرو بنتور، الموتور ما يسخن ما ينقص، مولاها من عين تيموشنت ويقول عطاولو 130. سيتروين سي إليزي لاني 2013 كولور غري سوري، فيها موتور اسونس 1.6 في تي 115 شوفو، ماشية 164,000، لابواط مانويل، لا كارت غريز صافية، الموتور والسسبونسيون بونيطا، فيها كليماتيزاسيون، لابيس او اس بي، ديريكسيون اسيستي، فار انتي برويار وفيتر الكتريك. مولاها من الباتنا ويقول عطاولو 113. بيجو 207 لاني 2012 كولور بلونش، فيها موتور 1.4 اسونس 75 شوفو، ماشية 248,000، لابواط مانويل، لا كارت غريز صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص، فيها سسبونسيون والبنوات جدد، كلشي فيها خدام، مولاها من الجي ويقول عطاولو 75. بيجو 308 لاني 2011 كولور نوار، فيها موتور ديزل 1.6 اش دي اي 110 شوفو، ماشية 316,000، لابواط مانويل، كارت غريز صافية،
فيها كليماتيزاسيون l'ABS، رادار دو ريكول، ديريكسيون اسيستي، ريتروفيزور إلكتريك، فار انتي برويار، الارم، فار كزينو، جونط الياج، فو دي جور، فيتري إلكتريك. مولاها من تيبازا ويبيع ب130 ويساعدكم. اوبيل كورسا انجوي لاني 2012 كولور غري سوري، فيها موتور 1.2 اسونس 85 شوفو، ماشية 200 ألف، لابواط مانيويل، كارت غريز صافية، فيها الراكور في الليل الأمامي، راكور في الباب الأمامي كوتي شوفور، راكور في الليل الخلفي والكابو. فيها كليماتيزاسيون لابيس، ديريكسيون اسيستي، ريتروفيزور إلكتريك، فو دي جور وفيتر إلكتريك. مولاها من وهران ويبيع ب110 فيكس. يونداي إيديس اني 2015 كولور بلونش، فيها موتور اسونس 1.2، ماشية 188 ألف، لابواط مانيويل، كارت غريز صافية، الموتور ما يسخن ما ينقص. مولاها من ألجي ويباع ب125 فيكس. بيجو 307 لاني 2004 كولور غري أرجون، فيها موتور ديزل 1.4 HDI 70 شوفو، ماشية 300 ألف، لابواط مانيويل، كارت غريز صافية، صبيغة فيها الليل الأمامي وفيها ديروتوش خفيفة على برا. الموتور مليح ما يسخن ما ينقص. فيها كليماتيزاسيون l'ABS USB ديريكسيون اسيستي ريتروفيزور إلكتريك لالارم والفيتر إلكتريك. مولاها من معسكر ويقول عطاولو 70. كيا بيكانتو فاني لاني 2009 كولور نوار، فيها موتور 1.0 اسونس 62 شوفو، ماشية 330 ألف، لابواط مانيويل، كارت غريز صافية، صبيغة فيها النص الليل الخلفي وزوج ليزال الأمامي. فيها كليماتيزاسيون روتروفيزور إلكتريك والفيتر إلكتريك. مولاها من شلف ويقول عطاولو 82.